حسنا حسنا، استعد لتدوين بعض الملاحظات. أجل، ستجد نصائح هامة هنا. 4 نصائح سهلة للبقاء على قيد الحياة في البحر. مع الاقتراب السريع للصيف، لابد وأنك تتوق للتوجه إلى الشاطئ المشمس، أو ربما سبق لك أن رسمت خطة للذهاب للشاطئ. وفي كلتا الحالتين لا تنجرف وتتمادى بالانتظار والتحضير، فقد يعج كل من الشاطئ والبحر بالمخاطر. ولكن إن كنت تعرف طريقة التعامل مع جميع أنواع المواقف غير المتوقعة، فلن يفسد أي عامل متعتك الصيفية. لذا أحضر قلما وورقة واستعد للإحاطة علما بجميع قواعد السلامة العامة هذه فيما يتعلق بالاستجمام على شاطئ البحر. قبل كل شيء، لا تنسى أن تحزم معك المستلزمات الضرورية التالية للشاطئ: حقيبة الإسعافات الأولية بالإضافة إلى أدوية لشتى أنواع الحالات الطارئة، الوصفات والأدوات العلاجية كأجهزة الاستنشاق وإبر الحساسية، كريم واقي من أشعة الشمس مع عامل حماية من الشمس بدرجة 30 على الأقل، حافظات مليئة بالثلج والكثير من زجاجات المياه والمشروبات، الطعام كالشطائر أو البسكويت أو وجبة خفيفة من الخضروات أو المقرمشات. والآن في حالة الطوارئ سيكون بحوزتك كل ما تحتاج إليه لتجاوز الأزمة، خاصة إذا وقعت حالة طارئة تتعلق بالبسكويت. أجل، يحدث ذلك أحيانا. لننتقل الآن إلى بعض الأخطار المحددة التي قد تواجهك أو تماوجك في نزهتك إلى شاطئ البحر. ما عليك فعله إذا رأيت سمك القرش؟ أولاً، لا تصاب بالذعر. أعلم بأن القول أسهل من الفعل، ولكن قد يهدئ هذا الخبر المفاجئ من أعصابك. إن السمعة السيئة لهذه الحيوانات المفترسة غير مدعمة بما يكفي من الأدلة، ففي الحقيقة هناك عدد قليل جدا من الناس على كوكب الأرض بأكمله يموتون سنويا بسبب أسماك القرش. هذا يعني من ناحية إحصائية أن هناك فرص أكثر لغرقك في مكان ما قرب الشاطئ أو لتعرضك لصاعقة من أن تقع ضحية لهجوم سمك القرش. ومع ذلك ستقلل معرفة التعليمات اللازمة عند مواجهة هذه الأسماك آكلة اللحوم من مخاطر تعرضك للهجوم أو لإصابات خطيرة. 1. إياك التوجه إلى الماء عند وجود تحذيرات على الشاطئ. ابقى متيقظا واقرأ جميع المعلومات من حولك، واستمع لما يقال عبر مكبرات الصوت. 2. تجنب السباحة ليلا أو عند الفجر أو الغسق، فهذا موعد الاصطياد لأسماك القرش، لذا ستجدها عدوانية أكثر من المعتاد، ناهيك عن أنك لن تكون قادرا على الرؤية تقريبا عند حلول الظلام، لذا ستستحيل إلى حد كبير مشاهدتك لأي حيوان يقترب. 3. السباحة في المياه الهادئة والصافية فقط. بهذه الطريقة ستقدر أن ترصد الخطر من مسافة بعيدة. تذكر أنه بإمكان أسماك القرش الاعتماد على حواسها الأخرى إلى جانب البصر، بينما لا يمكنك الاعتماد على شيء آخر سوى عينيك. 4. الأهم هو ألا تبدأ بغناء أغنية فيلم الفك المفترس. كما تعلم، بوم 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 بوم، حيث تحب بعض أسماك القرش التباهي أمام الأسماك الأخرى بعض السياح، وهذا يشجعها على ذلك. في الحقيقة لقد اختلقت هذا، فأسماك القرش لا تغني. احذر أيضا فيما يتعلق بلباسك، فقد تتفاعل أسماك القرش سلبا مع الألوان الزاهية أو الزينة اللامعة، لكونها تبدو قريبة من ألوان للفرائس المعتادة لأسماك القرش كالأسماك والفقمات، لذا لا ترتدي ما يشبه لون الفقمة، وتجنب ارتداء ملابس السباحة اللامعة، خاصة الصفراء منها، وزعانف السباحة الملونة، فقد تعتقد سمكة القرش بأنك وجبتها للغداء. وقبل النزول إلى الماء اخلع جميع الحلي اللامعة والإكسسوارات، حيث تبدو هذه المعدنيات اللامعة كحراشف الأسماك.
5. تجنب الغطس والتخبط بالماء كثيرا، حيث يظن القرش بأن هذه حركات مفاجئة لحيوان جريح لا يستطيع الدفاع عن نفسه، ومجددا هذه وجبة سهلة له. كما وتجنب الحركات المفاجئة عند سباحتك تحت الماء، فقد تبدو وكأنك في محنة أو كأنك فقمة. 6. إذا شاهدت أحد أسماك القرش التزم الهدوء وركز لتبتعد وتخرج من الماء. أنت بحاجة للقيام بهذا بسرعة وهدوء. 7. تحقق من العلامات العدائية التي تشير إلى أن الحيوان على وشك الهجوم، بما فيها الحوم أو تقوس الظهر أو الالتفاف بقوة أو خفض زعنفة الظهر. وإن بدا الهجوم أمرا حتميا فاتخذ الوضعية الدفاعية. ربما سمعت بأن عليك ضرب سمكة القرش على أنفها للنجاة من هجومها، ورغم أن ذلك صحيح إلا أنه لا يجرؤ الكثيرون على القيام به، خاصة تحت الماء. وفي حال حدث لقاء طويل مميت كهذا، قم بإخراج هذه الملاحظات وادرسها بشكل واف لتحدد أفضل نهج وتتبعه. في الواقع إن أضعت الكثير من الوقت ستصبح الطبقة الرئيسية لسمكة القرش، وبدلا من ذلك حاول وضع جسم صلب يحول بينك وبين الحيوان كقناع الغوص أو لوح التزلج أو ربما صديقك الموجود هناك. وإن لم يكن غرض في متناول يديك، فأفضل طريقة لإخافة سمك القرش هي خدش عينيه أو خياشيمه. لا تتوقف عن القتال، فبهذه الطريقة ستدرك سمكة القرش بأنك لا تستحق كل ذاك العناء. وإن لم يحدث ذلك فبإمكانك الإشارة لسمكة القرش نحو ذلك الرجل الآخر لتلتهمه بدلا منك. كيف تتجنب التعرض للسعة قنديل البحر؟ إذا اتخذت بعض التدابير الوقائية لن تحتاج إلى القلق حيال لسعات قنديل البحر. عليك أولا اختيار مكان يمكنك السباحة فيه بأمان، فإن كنت تعلم بتواجد قنديل البحر تجنب ذاك المكان. وعليك أيضا الانتباه إلى الإشارات التحذيرية والاحتراس من الأعلام الأرجوانية، فهذه إشارة دولية بأنك على الأغلب ستواجه قنديل البحر في الماء. وفي حال شاهدت قنديل بحر قذف على الشاطئ فلا تلمسه، فحتى لو كان هذا الحيوان ميتا تبقى مجساته سامة وبإمكانها اللدغ. الهدية التي لا تنضب: إن لم تتمكن من تجنب قنديل البحر وتعرضت للسع فلا تصب بالذعر. نادرا ما تشكل لسعاتها تهديدا للحياة، ولكنها بلا شك مؤلمة جدا وتسبب طفحا جلديا، وفي الحالات القصوى ينتشر السم في جميع أنحاء الجسم. ولكن في حال كانت ردة فعلك سريعة وصحيحة فلن تواجه أي عواقب وخيمة. أما إن كانت المنطقة المصابة كبيرة ككامل ذراعك أو جذعك، أو لامس قنديل البحر وجهك أو المنطقة التناسلية، أو كنت تعاني من الحساسية المفرطة، فاتصل بالطوارئ في الحال. تعتبر قناديل البحر المكعبة التي تتواجد قرب الشواطئ في كل من أستراليا وهاواي ومناطق المحيطين الهندي والهادئ الأخطر بصفة خاصة لسمها شديد الفاعلية. لذا ابحث عن مخلوق بلون أزرق فاتح برأس كشكل المكعب وبطول قد يصل إلى 182 سنتيمترا، يشبه صهري. وبعد تعرضك للسعة قنديل البحر اخرج من الماء والتزم الهدوء. تجنب لمس مكان اللدغة أو خدشه، فربما علقت بعض المجسات على جلدك. اسكب بعضا من ماء البحر فوق المكان المصاب. من الضروري ألا يكون ماء عذبا، ودعه بدون أن تجففه بفوطة أو شيء آخر. وبعد ذلك اسكب كمية كبيرة من الخل فوق المجسات الموجودة على بشرة جسمك، واتركه لنصف دقيقة على الأقل. وإن أمكنك أضف بعض الماء الحار إلى الخل، ومن ثم اكشط ما تبقى من المجسات بواسطة أي غرض بلاستيكي كالبطاقة الائتمانية. ولتخفيف الألم اغمر المنطقة المصابة بالماء الدافئ، أي بحوالي 43 درجة مئوية، حيث يقول الخبراء بأن للحرارة أثر جيد في تسكين الألم وإيقاف السم على نحو أفضل مما يفعله الثلج. أما بالنسبة لنصيحة تبول على مكان لسعة قنديل البحر فهي أسطورة، لا تطبقها، لا يود أحد رؤية ذلك.
ما عليك فعله إذا دست على قنفذ البحر؟ من الحوادث الشائعة جدا أثناء الاسترخاء في السباحة في المياه المالحة هي الدوس على قنفذ البحر، فقد يؤدي بالفعل إلى إفساد عطلتك، كون لسعات قنافذ البحر سامة وتتطلب علاجا فوريا. في البداية تأكد من أنك لا تشعر بأي ألم في الصدر أو الغثيان، أو من أنك لا تواجه صعوبة في التنفس، وإلا فاتصل بالطوارئ. في حال لم تعاني من هذا كله، ابدأ بإزالة جميع الأشواك، فهي تسبب جروحا على شكل ثقوب، وعادة ما تبقى عالقة في الجلد. استخدم الملقط لسحبها للخارج، خاصة إذا كانت نهايات الأشواك حادة كالإبر، وإن لم تكن هكذا فاستخدم الشمع الساخن بوضعه على المنطقة المصابة والانتظار إلى أن يجف، ومن ثم سحبه، وسيخرج معه الأشواك كلها. وعند تأكدك من خلو جسمك من أي أشواك، نظف الجرح بالماء والصابون. بوسعك أيضا استخدام بيروكسيد الهيدروجين ومطهرات الجروح، ولكن لا تغطي الجرح بضمادة أو شريط، حيث تحتاج الأشواك التي تركت في جسمك إلى بعض المساحة للخروج منه. يمكنك فقط تغطية الجرح بغطاء خفيف عند الخلود إلى النوم، وإلا ستتسبب في تهيجه أثناء نومك. ما عليك فعله في حال جرفك التيار؟ ليست الحيوانات السامة الخطر الوحيد الذي يجب أن تدركه أثناء رحلة استجمامك على الشاطئ، فهناك خطر آخر يخطف حياة ما يزيد عن 100 شخص كل عام في الولايات المتحدة وحدها. أجل، نحن نتحدث عن الطيارة الجارفة، فقد تحدث على أي شاطئ مع أمواج كبيرة، فهي ذات حركة سريعة وتيارات ضيقة قد تسحبك بعيدا عن الشاطئ. تحقق قبل الدخول إلى الماء من أي قنوات مريبة، فقد تكون أماكن التيارات كثيرة الزبد أو على العكس أكثر هدوءا من غيرها. وإن دخلت إلى الماء وشعرت بما يسحبك بقوة، فاخرج فورا، حيث سيستحيل خروجك بمجرد وصول المياه إلى صدرك. إن كنت لا تزال داخل التيار، التزم الهدوء، فلن يسحبك تحت الماء. لا تستنفذ قواك محاولا مقاومته، ففي معظم الحالات لا يزيد عمقه عن 30 قدما. ستتمكن من الهرب من سحبه لك إن بدأت في السباحة بصورة موازية للشاطئ. وتتمثل النصيحة الأخرى بالسباحة باتجاه الأمواج الكبيرة، فهي دلالة على حدود التيار. وبمجرد خروجك من التيار، اسبح بشكل قطري نحو الشاطئ، وهكذا ستتجنب الوقوع فيه مرة أخرى. هل سبق لك وواجهت أي حالات طارئة على الشاطئ؟ كيف تعاملت معها؟ شاركنا تجاربك ونصائحك في قسم التعليقات أدناه، واشترك بقناتنا لتتأكد من مشاهدة كل ما لدينا من مستجدات، ولتبقى في الجانب المشرق.